نقراني باش ننقز ديريكت نطبقهم. لا نو سي با سا. تقرا الاكزرسيس، تستوعب الدوني، تفهم الحكايه اللي يحكي لك فيها، اي سور لا باز دي دوني نقرا السؤال ونجاوب. ما تبداش تقرا في الدوني وانت مزروب باش تخلط السؤال. حبيبي السؤال مش يفكولك حتى حد، تو تخلط له خالط له ما عندك وين هارب. يبقى نحي الاسئله من مخك. انا تو فاش قاعد نعمل؟ قاعد نقرا في الدوني ونستوعب فيه، نفهم في الحكايه اللي يحكيها لي. متفقين؟ allez-y وليداتي. دونك لونتربريز انفاك commercialise régulièrement 27000 unités par an. اللي فهمتوا لهنا قالوا لهنا ال 27000 هذه يا سيدي هي الكو، هي الكونتيتي اللي حكينا عليها. d'un accessoire informatique noté A et C, les frais liés à la passation d'une commande sont estimés à 97,500 dinars. هذه frais liés à la passation d'une commande. هذه ما تنجم تكون كان البي frais de passation تاع كوموند واحده. هنا توا هنا نحبكم تركزوا معايا. ايش يقول لي سيدي؟ le coût de possession. Le coût de possession هي متاع شنو؟ pour un dinar du stock moyen هي قداش؟ هي 0,100. ايش حاب يقول لهنا؟ حاب يقول اللي على كل دينار في ستوك مويان، على كل دينار في ستوك مويان صرفنا 0.100. هذه مش كيما الاكزرسيس اللي فات مسيو. الاكزرسيس اللي فات قال لي على كل كيلوغرام، هنا قال لي على كل دينار. ما هو مش كيف كيف. بيان سور مش كيف كيف. هي معناها مش هذه اللي قلت لنا كاينه يحكي لك على البورسنتاج. كيف البورسنتاج؟ وي. وهذه شويه تلامذه فاش دخلوا بعضهم. نكملوا نقراو سيدي. L'entreprise passe des commandes à intervalles de temps réguliers. Elle cherche à améliorer sa politique d'approvisionnement pour l'accessoire AEC. En 2019, l'entreprise pourrait saisir l'opportunité d'une réduction de prix. فما اقتراح من عند الفورنيسور انه يطيح له في البري. Si elle passerait des commandes d'une quantité supérieure à 3000 unités chacune. معناها هنا نكون فورنيسور هاي شغل ما فيها باس راهو. وانا نقرا معناها نقرا وفينالمون نترجم فيها كنزم هكا الحكايه في مخي بشويه بشويه. دونك الفورنيسور قال يسمع كان تشري من عندي في كل كوموند 3000 كعبه او اكثر تو نعمل لك ريميس. الله يبارك. À cet effet, elle vous fournit dans le tableau ci-dessous les informations relatives à sa politique d'approvisionnement de l'année 2018 ainsi que celles qu'elle prévoit adopter en 2019. حتى تو خذيت الامور بدم بارد. نحسب روحي نعدي في الباك، غزرت الاكزرسيس، خزرت التابلو. شفيه تابلو؟ دابور عطيني، خلينا نقراه سا بار اليمون كونتيتي بار كوموند. بري داشا هنا يحكي على بري داشا دان ارتيكل اور تي في ا. فري دو ترونسبور سور اشا، فري دو ترونسبور سور اشا. هنا بوليتيك دابروفيزيونمون اون 2018 معناها كل ما هو يتعلق ب 2018 يلزمني كيف نقرا في التابلو نقرا دون مانيير فيرتيكال بالطريقه هذه. هذا كل ما يتعلق الامر ب 2018. يا سيدي pour une quantité inférieure ou égale à 3000 articles par commande. شوف يا سيدي راهو سامحوني في الكلمه، رانا ما نعرفوش نقراو تابلو. راهو مشكلتنا انه من بعد وقت اللي تجي تشوف الله لا يقدر عليك الكوريكسيون بعد ما تعدي دوار الباك تقول ها شومي ها نندبهم دي هاي وساهل. ايش بيني ما جاتش لبالي فكره. الحكايه كلها راهي مربوطه بحاجات بسيطه. ساعات يبهتك تلميذ راهو ما يعرفش يقرا تابلو. انا افسر لك يا سيدي. تو انت كي تجيب شقر تابلو هذا شو باش تقول يا سيدي؟ اغزر لي لهنا. معناها شوف كونتيتي بار كوموند، كونتيتي بار كوموند في العام 2018. معناها انا اذا كان باش نحكي على الكونتيتي بار كوموند والعام باش يكون 2018 معناها باش نقف لهنا. شنو المقصود؟ في عام 2018 في كل كوموند نونتربريز قداش شرات؟ شرات 2250 ارتيكل. قداش شراتو؟ بشراتو ب 10 دينارات و320 مليم، وصرفت 180 دينار بار كوموند.
هذا سيدي بالنسبه ل 2018. توا بالنسبه ل 2019، تو اذا كان باش تحكي على 2019 انت موك باش تقرا بالطريقه هذه. 2019 باش تغزل الحكايه دون مانيير فيرتيكال بالطريقه هذه. ها وهذا دوني يهم 2019. داكوردو. باهي، واذا كان انا توا باش نحكي على الكونتيتي بار كوموند، ها نكمل حتى للاخر. ايه باش تتبربص شويه مش مشكل. دونك نكمل حتى الاخر. هاي سيدي كونتيتي بار كوموند في 2019. هاي كونتيتي بار كوموند. هاو سيدي البري داشا، بري داشا في 2019. ها هاو يا سيدي الفري دو ترونسبور بار كوموند في 2019. ها سهله، راهو شويه تركيز برك. نقراو الاسئله سيدي. شو يقول لك؟ يقول لك بور لاني 2018. هنا اسمعني مليح. معناها توا هنا سيدي قال لك نحبك تركز لي كان مع لاني 2018. معناها تركزوا لي كان مع شويه هذا. هاي شو يحب سيدي بور لاني 2018؟ شاد عندك يا بابا؟ déterminer le nombre de commandes. déterminer le nombre de commandes. هاي سيدي. باهي هذا دونك احنا باش نبداو نصلحوا ليكزرسيس نيميرو 2. سيدي في ليكزرسيس نيميرو 2 دابور هنا باش نحط بور لاني 2018. بور لاني 2018 معناها مادام يحكي على لاني 2018 يعني باش نركز كان مع 2018. طلب مني دابور باش نلوج على النومبر دو كوموند. يا وليدي هو قال لك النومبر دو كوموند هذا اوبتيمال ولا ما قال لكش؟ قال لك اعطيني في 2018 هل لونتربريز نتاعنا هذه قداش عدات من كوموند؟ قداش عدات من كوموند؟ ترى نرجع نشوف الدوني اللي عندي. قداش استنى صحيح قداش شريت في عام كامل؟ هي شريت 27,000 كعبة. وشو قال لي في التابلو؟ كينو قال لي قال لي شريت 2250 ارتيكل في كل كوموند. معناها إذا كانوا هو شرى 27,000 كعبة وفي كل كوموند شرى 2250 كعبة، هاو كي نقسم من 27,000 على 2250 زعما قد يعطيني من كوموند؟ باش يعطيني تو سامبلومون 12 كوموند. هاي جاوبت على السؤال هذا؟ هاي والله جاوبت مسيو. باهي هاي سيدي. كي تمشي للكيستيون بي انت في الكيستيون بي ايش طالب منك؟ قال لي vérifier que le coût d'achat unitaire est de 10,400. vérifier ايش معناها؟ اثبت انه الكو داشا يونيتير 10 دينارات فاصل 400. هذايا شويه خلينا نبدلوا شويه جو. ذكر مره عطيت سيدي في ديفوار، عطيت سؤال من النوع هذايا. قلت للتلميذ قلت له فيريفي كو مثلا نعرفش كيما هكا الكو يونيتير تطلع 10.400. هو علاش عملها هو الحكايه هذه؟ قال سيدي لعل انا التلميذ يا سيدي ما يعرفش يجاوب عليه سؤال كيما هذا. هاني كو يونيتير داش عطيته له باش ينجم على الاقل يكمل، معناه يكمل بقيه الاكزرسيس. ايش عمل عاد التلميذ؟ يحسب هو كو يونيتير داشا من عنده، لقاه مش كيما اللي انا عطيتها له. اي تعرف كيفاه؟ قال لي شطب لي على الكو اللي انا عطيتها له وكمل خدم باللي لقاها هو. جوست مالوريزمون باش تعرفوا ساعات معناها مخاخنا وين تهزنا. باهي نكمل لكم سيدي. معناها انت هنا في الباهي هو شو قايل لك؟ قال لك سيدي وريني وريني اللي الكو يونيتير داشا، كو يونيتير داشا تطلع 10 دينارات و400. بون حتى كان انت ما لقيتهاش وما عرفتش تطلعها كمل بك 10 دينارات و400 البقيه اللي هو عطاها لك. باهي انت تو باش تحسب كو يونيتير داشا اللي نعرفوه احنا ديما فما كلمه يسمعوها مني برشا التلامذه نتاعي وماذا بيك انتوا اللي تطبقوها خذوها كالامور ببساطه. ابدا باللي تعرفوا باش توصل للي ما تعرفوش. مش معناها تو انا شو نعرف؟ انا نعرف انه كيف يقول لي كو يونيتير داشا نعرف اللي هي سي لو بري داشا السوم اللي شرينا به بلوس فري سور اشا. السوم اللي شريت به مع الفري سور اشا يعطيني الكو داشا. كي نرجع للدوني نتاعي نلقاه انا لونتربريز هذه بقداش تشري، هي السوم اللي تشري به البري اللي تشري به اللي هو 10.320. اهو 10.320. هاي دونك شو باش تعمل هنا؟ باش تاخذ 10,320
بلوس يزيد يقول لي لهنا انه الفري دو ترونسبور سور اشا هو 180 دينار بار كوموند، يعني هو في الكوموند الواحده يصرف 180 دينار فري دو ترونسبور. هي وفي كل كوموند قداش يشري من كعبه هو؟ يشري 2250 كعبه. مالا تو سامبلومون الحكايه شو باش تولي؟ باش تولي كيما هكا 180 ديفيزي بار 2250 نلقى سيدي ال 10.400 اللي حبايبنا يحكي عليها. بالطريقه هذه نكون لقيت النومبر دو كوموند اللي هو خدم به في 2018 ولقيت الكو يونيتير d'achat. La question suivante, il me demande de déterminer le nombre optimal de commandes بالفورمول دو ويلسون. معناها نحن هنا اللي نعرفوه توا في الان ايتوال اللي هي راسين دو كونتيتي فوا كو يونيتير داشا، خلينا نكتبها كامله باش نميزو، فوا كو يونيتير دو بوسيسيون سور دو فوا بي. باهي ينجم فيكم شكون يقول لي مسيو توا انت باش دوخنا بالحق، قبيليك قلت لنا كو يونيتير دو بوسيسيون ما نضربش في الكو يونيتير داشا وتوا ضربت يثبت لي روحك. لا تو سامبلومون فهمني مليح، هنا راه فما فرق. خاطر هناك يعطيك كو يونيتير دو بوسيسيون ثبت معايا، اش قال لك؟ هاني مسطر هنا، قال لك على كل دينار في ستوك مويان. مالك يقول لي على كل دينار في ستوك مويان الصفر فاصل 100 هذه نضرب فيها. بيان سور تضرب فيها، لكن اذا كان كيما قبيليك اهو باش نرجع بيك شويه، سامحني نرجع بيك شويه بالتوالي. اذا كان يقول لك على كل كيلوغرام كو دو بوسيسيون على كل كيلوغرام ولا على كل اونيتي ولا على كل باكي، تولي وقتها راهو محسوب على لي زونيتي فيزيك وما تضربش في الكو يونيتير داشا. باهي نرجعوا دونك ليكزرسيس نتاعنا. دونك مالا سيدي هناك باش نحسب شنو باش نعمل تو سامبلومون، باش ناخذ الراسين نتاع الكونتيتي اللي عندنا في الحاله هذه هي الكونتيتي اللي عندنا هي 27000 يونيتي، 27000 يونيتي فوا 10.400 اللي هي الكو داشا اللي هو عطاها لنا في 0.100 وبالطبيعه الراسيزم يغطي الكل سور 2 فوا بي. البي في الكام تاعنا هنا هي 97 دينار و500. زيدوا ثبتوا معايا شويه هاو في الدوني كونتيتي 27000. الكو يونيتير هنا هي 10.400 اللي عطاها لنا في الدوني في السؤال ديجا، و0.100 اللي هي كو يونيتير دو بوسيسيون على كل دينار في ستوك مويان، والبي اللي هي 97 و500. هذا سيدي يعطيني، هذا باش يعطينا راسين de 144. دونك تو سامبلومون ان ايتوال نتاعنا ايكال 6 سامحني مش 6 مخي قاعد مع 6 تقبليك باش تكون هنا سيدي هي 12 كوموند. 12 كوموند. دونك احسن نومبر دو كوموند في الكام تاعنا لونتربريز تخدم به قداش هو 12. وهو ديجا هنا شنو قال لك؟ جادك حاجه في السؤال قال لك كو كونستاتيفو. كو كونستاتيفو بمعنى صف ما شاهدت. انا شو اللي شفت هنا؟ شفت اني نومبر دو كوموند 12 والسيستم اكتويال اللي لونتربريز تخدم به 12. هنا نحب نحل بارونتيز صغير. شو معناها سيستم اكتويال؟ راهو لونتربريز عندها ان سيستم دابروفيزيونمون، عندها ان سيستم، عندها من الاخر نومبر دو كوموند تخدم به. لكن نومبر دو كوموند اللي هي تخدم به كيف ما ينجم يكون اوبتيمال ينجم يكون ماهوش اوبتيمال. هي انا باش نعرفه سهل برشا. كان النومبر دو كوموند اللي تخدم به لونتربريز كي جينا نحسبوه بالانيتوال بالفورمول دو ويلسون طلع هو بيدو هاي لونتربريز نتاعنا مسلكتها تخدم سيستم اوبتيمال. وكانوا موهوش كيف كيف معناها راهي ماهيش اوبتيمال. هذه حاجه اخرى. اذا كان السيستم اللي لونتربريز تخدم به النومبر دو كوموند اللي هي تخدم به كيف حسبنا به الباساسيون والبوسيسيون لقيناهم الزوز قد دونك في الحاله هذه يقول والله تيان النومبر هي تخدم به هو نومبر اوبتيمال.
وهي لونتربريز نتاعنا دبرتها. تو سامبلومون انت هنا شنو باش تقول؟ je constate je constate je constate que l'entreprise adopte je constate que l'entreprise adopte un modèle optimal d'approvisionnement, un modèle optimal d'approvisionnement, tout simplement علاش car N نجم نحطو entre parenthèses système actuel est égal N étoile اللي هو لهنا est égal à 12 commandes. نمشيو توا للكيستيون 2. في الكيستيون 2 سيدي شنو قال لك هنا؟ في الكيستيون 2 توا قال لك اسمع وليدي ركز لي توا مع لاني 2019. يعني هنا قال لي بور لاني 2019. تعيشكم ننتبهوا شويه. انت هنا كيف تجي تشوف ايش لقاه قايل لك؟ قال لك بور لاني 2019 ومن بعد عطاك كيستيون بي نجم يوصل بيك حتى مش عارف الوين. راهو يبقى كله اللي باش تلوجه تحت اللي انا سطرته هذاك يهم لاني 2019. ايش طالب مني سيدي في لاني 2019؟ كيف قال لي ديتيرميني لو نومبر دو كوموند. الله يبارك. في لاني 2019 شو اللي تغير؟ هو اللي تغير يا سيدي اللي لونتربريز باش تولي تعدي 4500 ارتيكل في كل كوموند. هي والكونتيتي توتال اللي هي تعدي فيها قداش؟ اللي هي تشري فيها الكونتيتي توتال اللي لونتربريز تشري فيها هي يا سيدي 27000 يونيتي. مالا تو سامبلومون كي باش نلوج على الان اون 2019 باش نعمل يا سيدي 27000 كيلوغرام divisé par 4500 unités, bon, moi, kilogrammes, ce sont des unités, divisé par 4500 unités في كل commande, donc هذا باش يعطينا égal à 6 commandes. Donc في 2019 l'entreprise نتاعنا باش تولي تعدي 6 commandes. الكيستيون اللي من بعد donc يقول لك هنا يا سيدي calculer le coût d'achat d'une part unitaire, coût d'achat unitaire, et vérifier que le coût d'achat total est de 218 700. معناه انت بعد ما تحسب له الكو يونيتير توريه تثبت انه الكو داشا توتال باش تطلع 218 700. نفس التكتيك نبداو سيدي بالكو يونيتير. هنا احنا توا مطالبين باش نلوجولو على الكو يونيتير. الكو يونيتير داشا من غير ما نعاود نوري كيما قبيلك هو سي بري داشا بلوس فري سور اشا. البري داشا نتاعنا هو 8.05. بري داشا سي 8,050 بلوس الفري سور اشا. دونك باش ناخذ 225 دينار اللي هو اللي يصرفهم كوم فري دو ترونسبور في كوموند كامله نقسمها على الكونتيتي في كل كوموند اللي هي 4500. هذا يا سيدي يعطينا 8 دينارات و100. هذه سيدي سي لو كو يونيتير داشا. بعد ما لقينا له كو يونيتير داشا نجم سيدي تو سامبلومون نلوج الكو توتال داشا ناخذ الكو يونيتير فوا الكونتيتي اشتي. كو يونيتير فوا الكونتيتي اشتي معناها الكو يونيتير باش نعمل 8.100 ونضربها في الكونتيتي توتال اللي هي 27000 تو سامبلومون تو نلقى الفالور اللي هو عطاها لنا اللي هي 218 700. يظل اكزرسيس حتى تو ساهل فاسيل في حتى شيء. من بعد السيدي يجيني في السؤال الثالث يقول لي كومبليتي لانكس نيميرو 1 في الدوفوار نتاعنا هذايا. دونك نمشيو نحن السيدي توا للبارتي نتاع لانكس. دونك هاو لانكس نتاعنا سيدي اللي هو طالب مني باش نكملو. لانكس نتاعنا سيدي هو دونك فوالا نوتر انكس. دونك هنا اتاو نهزو سيدي لانكس نتاعنا الغادي عندنا للكوبي باش ناخذو راحتنا معاه. دونك هاو لانكس نتاعنا باش نهزوه يا سيدي فوالا. دونك نهزو لانكس نتاعنا هنايا سي بون. هذا يا سيدي لانكس اللي عندنا اللي هو طالب منا
باش نعمروه. فوالا. سي بون. هاي سيدي في الانكس بتاعنا. هاي جيك سيدي عطاك دون بار 2018. في 2018 باش تلوجلوا انت على الكو دو باساسيون، باش نلوجوا على الكو دو باساسيون. هو عطيني الكو دو بوسيسيون 1170 دينار، وعطاني الكو داشا توتال 280800 دينار. دونك احنا باش نلوجوا على الكو دو باساسيون تو سامبلومون يلزمنا نعملوا ان فوا بي. الان في الكام تاعنا هنا هي 12 كوموند، هذا فيها 2018 فوا البي اللي هي 97 و500 باش يعطينا 1170 دينار. ونجينا هنا سيدي باش نحط 1170 دينار. وعلى فكره لازمني نوريه كيفاش لقيت، خاطر هو هنا زاد الكالكول. معناها انت ما تنجم تاخذ نوت انما توريك ال 1170 هذيك كيفاش لقيت. سي كوم بارازار تقول لي بسيوتي هاي هنا زاد البوسيسيون 1170، على خاطر تو سامبلومون النومبر دو كوموند اللي عندنا هو كان نومبر اوبتيمال. معناها يجي يجيني تلميذ يقول لي باهي مسيو نجمش انا نجاوب هكا، نقول له ان ايتوال ايكال 12 كوموند، ان ايتوال ايكال 12 كوموند. مالا سيدي البوسيسيون كو توتال دو بوسيسيون ايكال كو توتال دو باساسيون ايكال كو توتال de passation ايجال 1170 دينار. نجمش مسيو نجاوب هكا؟ يا ودي تجاوب ويهزوا لك الشابو ويعملوا لك يضربوا لك تحيه وتعظيم سلام كان الزم من فوق، واجابتك صحيحه ولا غبار عليها. باهي من بعد يا سيدي شنو بقى قال لك باش تحسب له كو جلوبال دابروفيزيونمون اللي نعرفوه انه باش تحسب كو جلوبال دابروفيزيونمون كو داشا بلوس الكو دو باساسيون بلوس الكو دو بوسيسيون. هذا باش يعطيني كو جلوبال 283140 دينار. بالنسبه ل 2019 توا سيدي طالب مني الحاجه اللي باش نحسبها هي الكو دو بوسيسيون، اللي نعرفوه انه باش نحسب الكو دو بوسيسيون بالنسبه ل 2019 باش ناخذ الكونتيتي توتال اللي هي 27000 باش نضربها في الكو يونيتير داشا اللي هي 8 دينارات و100 بالنسبه ل 2019 ديجا حسبناها في سؤال قبل، باش نزيد نضربها في 0.100 اللي هو الكو يونيتير دو بوسيسيون على كل دينار، ونقسمها على 2 فوا النومبر دو كوموند اللي هو في الحاله نتاعنا ايكال 6. دونك هذا باش يعطيني 1822 دينار فاصل 500. فيكم شكون يقول لي مسيو شبيهم ما طلعولناش كيف كيف الباساسيون والبوسيسيون؟ تو سامبلومون نقول له يا اخي انت شكون قال لك في 2019 ان النومبر دو كوموند 6 هو اوبتيمال؟ ماشي شكون قال لك، تقول لي حتى حد. نقول لك مالها مش بشرط هي الستة هذيك اوبتيمال، وفي الكام تاعنا هنا مادام هما جاوش قد سيكو ماهمش اوبتيمال. تكمل تحسب الكو جلوبال دابروفيزيونمون، دونك تجمعهم ثلاثه مع بعضهم باش تعطيك في الحاله نتاعنا هنا 221107.500. وبالطريقه هذه نكون انا لوجت له على الكو global d'approvisionnement d'une part en 2018 كما طلب مني في الانكس، d'autre part en 2019. ونمشيو سيدي مع بقيه الاسئله في الاكزرسيس هذا. دونك يقول لي سيدي في الكيستيون 4 l'entreprise a-t-elle intérêt à réviser sa politique d'approvisionnement pourquoi. دونك اذا كان هو في 2018 بنفس الكونتيتي بنفس المعطيات اما يعمل في نومبر دو كوموند 12 وبكو يونيتير 10.400 عمل كو جلوبال 283140 دينار، بعد الرميز نتاع الفورنيسور بعد ما ولا الكو يونيتير داشا 8 دينارات و100 بنومبر دو كوموند 6 حتى ولا هو ماهوش اوبتيمال الكو جلوبال دابروفيزيونمون نقصد. يعني كي تجي تشوف باش تلقى كو جلوبال دابروفيزيونمون في 2019 اقل من 2018. من هنا تو سامبلومون باش نقول في السؤال الرابع وي l'entreprise a intérêt
a intérêt à accepter, et à réviser, et a intérêt à accepter et à réviser sa politique, réviser sa politique. هنا نرجع للسؤال تو ولدي قبليك اللي قال لي اي مسيو والايكونومي رياليزي نحسبوها، اي هنا نحسبوها وقلنا سيدي لهنا باش نقولوا زاده اي ال بو ايكونوميزي، بدلوا اللون 62032,500. هذه ليكونومي رياليزي كيفاش حسبناها؟ تو سامبلومون عملنا لا ديفيرونس ما بين الكو جلوبال دابروفيزيونمون نتاع 2018 والكو جلوبال دابروفيزيونمون نتاع 2019، وهكا يكون الاكزرسيس هذا نتاعنا اكمل الكوريكسيون نتاعو. وهنا نحلوا الباب للنقاش، واللي عنده سؤال يحب يطرحه مرحبا به. نستنى الاسئله نتاعكم ونعطيكم الكلمه. ريزي شكون عنده سؤال؟ نستنى سيدي الاسئله نتاعكم. دونك هاي سوار، نبدا بسوار. سوار الميكرو نتاعك محلول، تفضل. دونك سوار عايب هكا، نسمع منك سؤالك سوار. دونك محلول الصون، حل ميكرو من عندك. سوار تنجم تحل من عندك الميكرو؟ باهي سينو شكون اخر عنده سؤال؟ نسمعكم. باهي حازم، هاي محلول ميكرو حازم، تفضل حل ما عندك واعطينا سؤالك. لازم ترجع بنا الفوق. وين حبيبي؟ في الديبي غادي. ديبي اش معناها حازم؟ معناها اكزرسيس الاولاني؟ ايه اي باهي شنو السؤال بالضبط حازم في الاكزرسيس الاول؟ بون انا ما قيدتهاش لا حازم ما انا لا تعرف. وي حازم. وي سؤالك استنى في سؤالك يا حازم. احنا ديجا بور لو مومون في السيري نتاعنا صلحنا دوز اكزرسيس عن جيستيون بريفيزيونيل دي ستوك، فورمول دو ويلسون. واحد تعطاه في كونترول 2015 والاخر تعطاه في برانسيبال 2019. عملنا رابيل للكور. معناها نستنى منك سؤالك معناها بالضبط هكا كان سي بوسيبل اون كيستيون بريسي. الكود دي بوسيسيون هذاك. الكود دو بوسيسيون، هاي اش بيها كود دو بوسيسيون؟ دي مويان دي 0.100 هذاك. هاي صحيت باهي صحيت. معناها نحاولوا كي باش نحلوه بالبورسنتاج. وعليش يا بابا اسمعني صديقي، علاش تحول فيه في البورسنتاج؟ هو هنا شو قال لك؟ اغزر لي على كل دينار في ستوك مويان انت باش تصرف 0.100. اي مو سهله برشا الحكايه. تحب تحسب انت كو توتال دو بوسيسيون، خذ الكونتيتي توتال فوا الكو اونيتير داشا، مش يعطيك عدد الدينارات الكل. اضربوا في 0.100 اقسموا على 2 والنومبر دو كوموند، تو تلقى الكو توتال دو بوسيسيون تاعك. معناه في حاله كيما هذه يا حازم، وقت اللي يعطيك كو اونيتير دو بوسيسيون بور ان دينار دو ستوك موين ولا يعطيها بورسونتاج، حبيبي سي كيف راهو ما عندك علاش تحول فيها البورسونتاج. خذها كيما هي واخدم بها. فهمت ولدي؟ ما تمهمش روحك وتقعد زعما تحول فيها بورسونتاج. فهمنا بابا؟ خاطر يتخدم كيف صديقي راهو، سواء هكا ولا هكا سي كيف معناها. تو انت مثلا كي تحولها بورسونتاج عباره تاع شنو باش تعمل انت؟ تنقل